مرحبا بكم يا أصدقاء. أنا المجهول من قناة المليار الذهبي، واليوم سنتناول واحدة من أكثر القصص غموضاً وإثارة للدهشة في التاريخ البحري. إنها قصة اختفاء حراس منارة إليفان، تلك المنارة الواقعة على جزيرة معزولة وسط المحيط الأطلسي، حيث اختفى 3 حراس بشكل مفاجئ في ظروف غامضة لم يفسرها أحد حتى الآن. هذه الحكاية ليست مجرد قصة اختفاء عادية، بل هي مزيج من الحقائق الغريبة والتكهنات المرعبة والأساطير التي ألهبت خيال الناس لعقود. فلنغوص معاً في هذا اللغز الذي لا يزال دون حل حتى اليوم. استعدوا لرحلة مثيرة في أعماق الغموض. جزيرة إليفان تقع في واحدة من أكثر المناطق عزلة في شمال المحيط الأطلسي. إنها جزيرة صغيرة ووعرة، تمتد على بضع كيلومترات مربعة فقط، محاطة بصخور خطيرة وأمواج عاتية لا تهدأ. بسبب موقعها الخطير، كانت الجزيرة دائماً تمثل تهديداً للسفن التي تعبر تلك المنطقة، خاصة في الليالي المظلمة أو خلال العواصف. لهذا السبب، تم بناء منارة إليفان في أواخر القرن ال19 لتحذير السفن المارة وتوجيهها بعيداً عن الصخور الخطرة. كانت المنارة تعتمد على ضوء غازي يشعل بواسطة الفتيل ليلاً ليضيء الطريق للسفن. ومن أجل إدارة هذه المنارة، كان هناك 3 حراس يعملون بنظام المناوبة لضمان أن الضوء لا ينطفئ أبداً. الحراس ال3 كانوا يعيشون في مبنى صغير ملحق بالمنارة. كانوا يتبادلون العمل والراحة ويعيشون حياة روتينية ومعزولة تماماً عن العالم الخارجي. كان قارب يحمل الإمدادات يزورهم كل أسبوعين ليجلب لهم الطعام والماء والرسائل من البر الرئيسي. الحياة على هذه الجزيرة كانت قاسية، مليئة بالصعوبات والتحديات، لكن الحراس كانوا يدركون أهمية دورهم في حماية أرواح البحارة. اليوم المشؤوم. اختفاء الحراس في يوم من أيام ديسمبر عام 1900. انطلق القارب الذي يحمل الإمدادات إلى جزيرة إليفان كعادته. كان طاقم القارب يتوقع استقبالاً عادياً من الحراس، لكن عند وصولهم إلى الجزيرة، بدأ الغموض يكشف عن نفسه. لم يكن هناك أي إشارة من الحراس، لا دخان يتصاعد من المدخنة، ولا أحد يلوح لهم من على الشاطئ. كانت الجزيرة تبدو مهجورة بشكل مريب. عندما نزل الطاقم إلى الجزيرة وتوجهوا إلى المنارة، وجدوا أن الباب الأمامي كان مغلقاً. وعندما دخلوا إلى الداخل، كانت المفاجأة تنتظرهم. المنزل كان فارغاً تماماً. الأثاث كان في مكانه، والطعام غير مأكول على الطاولة. لكن الحراس لم يكونوا هناك. كانت أشياؤهم الشخصية، مثل معاطفهم الثقيلة، لا تزال معلقة على الحائط، كما لو أنهم غادروا المنزل على عجلة. لكن الأمر الأكثر إثارة للرعب هو أن كل شيء في المنارة كان في حالة طبيعية تماماً، باستثناء شيء واحد: الضوء كان مطفأً. هذا الضوء الذي كان يجب أن يبقى مضاءً ليلاً ونهاراً كان مغلقاً، مما أثار قلق طاقم القارب. فهموا على الفور أن شيئاً غير طبيعي قد حدث، ولكن ماذا؟ لم يكن هناك أي علامة على وجود صراع، لا دماء ولا آثار لمعركة. كل شيء كان في مكانه، ولكن الحراس اختفوا. التحقيقات الأولى. البحث عن الحقيقة. عندما عاد طاقم القارب إلى البر الرئيسي وأبلغوا السلطات عن اختفاء الحراس، بدأت عملية بحث وتحقيق مكثفة. تم إرسال فرق من المحققين إلى الجزيرة لتمشيط كل زاوية منها، بحثاً عن أدلة قد تفسر ما حدث. كانت الجزيرة صغيرة نسبياً، وكان من المفترض أن يكون العثور على الحراس أو على الأقل على آثارهم أمراً سهلاً، لكن ما وجدوه كان لا شيء. تم تفتيش كل جزء من الجزيرة، من الصخور الساحلية إلى أعماق الكهوف الصغيرة، ولكن دون جدوى. لم يكن هناك أي دليل على ما قد يكون حدث. حتى سجل الحراس الذي يفترض أنهم كانوا يسجلون فيه ملاحظاتهم اليومية، لم يكن به سوى ملاحظات عادية حتى آخر يوم. آخر شيء كتبوه كان عن الأحوال الجوية المعتادة، دون أي إشارة إلى أي شيء غير عادي. بدأت الشائعات تنتشر بسرعة بين البحارة والسكان المحليين. البعض قال إن الحراس قد اختفوا بسبب قوى خارقة للطبيعة، بينما اعتقد آخرون أنهم قد أصيبوا بالجنون بسبب العزلة وألقوا بأنفسهم في البحر. ولكن مع كل نظرية، كانت هناك أسئلة لا يمكن الإجابة عليها. لماذا لم يتركوا أي أثر؟ لماذا لم يأخذوا معاطفهم في تلك الليلة الباردة؟ ولماذا لم تعثر على أي جثث في البحر؟ النظريات والأساطير. ماذا حدث حقاً؟ مع مرور الوقت،
ظهرت العديد من النظريات التي حاولت تفسير اختفاء حراس منارة إليفان. إليكم بعضاً من تلك النظريات التي قد تجيب على بعض الأسئلة، ولكنها تفتح المجال للمزيد من التساؤلات. 1. نظرية الأمواج العملاقة. إحدى النظريات الأكثر تداولاً هي أن الحراس قد اجتاحتهم موجة عملاقة أثناء وجودهم خارج المنارة. من المعروف أن تلك المنطقة معروفة بأمواجها العاتية والعواصف المفاجئة. ربما كانوا يحاولون إصلاح شيء خارج المنارة، أو ربما كانوا يتفقدون شيئاً على الساحل عندما اجتاحتهم موجة قوية وسحبتهم إلى البحر. ولكن لماذا لم يعثر على أي جثث أو حطام؟ ولماذا لم يسجل أي شيء غير عادي في سجل الأحوال الجوية؟ 2. نظرية الجنون الجماعي. الحياة في العزلة قد تكون مرعبة ومسببة للتوتر النفسي الشديد. قد يكون الحراس قد أصيبوا بجنون جماعي نتيجة الضغط النفسي الناتج عن العزلة والظروف القاسية. ربما حدث شيء غير متوقع دفعهم إلى اتخاذ قرارات غير عقلانية، مثل الهروب من الجزيرة أو إلقاء أنفسهم في البحر. ولكن إذا كان هذا هو الحال، لماذا لم يترك أي دليل على صراع أو نوبة هستيرية في المبنى؟ 3. نظرية الاختطاف. من النظريات الأكثر غرابة هي أن الحراس قد تم اختطافهم من قبل كائنات غامضة أو حتى من قبل قوى غير طبيعية. هناك قصص قديمة عن مخلوقات بحرية غامضة مثل حوريات البحر أو وحوش البحر التي قد تكون مسؤولة عن هذا الاختفاء. بالطبع، هذه النظرية تعتمد على الخيال أكثر من الحقيقة، لكنها تظل جزءاً من النقاش حول هذا اللغز. 4. نظرية المؤامرة. بعض الناس يعتقدون أن هناك مؤامرة وراء اختفاء الحراس. ربما كانوا يعرفون شيئاً لا يجب أن يعرفوه، وتم التخلص منهم من قبل جهات مجهولة. ربما كانوا شهوداً على عملية تهريب أو جريمة وقعت في البحر القريب، وتم إسكاتهم إلى الأبد. ولكن لماذا لم يتركوا أي رسالة أو إشارة تدل على أنهم كانوا في خطر؟ الأثر الثقافي. القصة في الأدب والفن. قصة اختفاء حراس منارة إليفان لم تبقى مجرد حادثة غامضة، بل أصبحت جزءاً من الثقافة الشعبية. ألهمت هذه القصة العديد من الكتاب والفنانين على مر العقود. في الأدب، ظهرت القصة في شكل روايات وقصص قصيرة تستند إلى فكرة الاختفاء الغامض والحياة في عزلة. إحدى الروايات الشهيرة التي استوحت من هذه القصة هي رواية الضوء بين المحيطات، التي تروي قصة حارس منارة يعيش في عزلة ويواجه ظروفاً قاسية وأحداثاً غير متوقعة. في السينما، ألهمت القصة أفلاماً مثل The Vanishing وShutter Island، التي تصور الاختفاء الغامض والجنون الذي قد يصيب الأشخاص الذين يعيشون في عزلة. هذه الأفلام تعتمد على عنصر التشويق والغموض وتصور الشخصيات، وهي تعاني من ضغوط نفسية هائلة تؤدي إلى اختفائها أو هلاكها. في الفن التشكيلي، استخدم الفنانون قصة حراس المنارة كنقطة انطلاق للتعبير عن مشاعر العزلة والوحدة والخوف من المجهول. تم تصوير المنارة كرمز للوحدة والعزلة، مكان حيث يمكن للمرء أن يفقد عقله تحت ضغوط الحياة اليومية والظروف القاسية. البحث المستمر. هل يمكن حل اللغز؟ رغم مرور أكثر من قرن على اختفاء حراس منارة إليفان، لا يزال اللغز يشغل بال الكثيرين. هناك من يسعى إلى حل هذا اللغز باستخدام تقنيات حديثة مثل التحليل الجينائي أو استكشاف قاع البحر المحيط بالجزيرة، ولكن حتى الآن لم يتم العثور على أي أدلة جديدة قد تسهم في كشف الحقيقة. يظل هذا اللغز واحداً من أكثر الألغاز إثارة في التاريخ البحري، ويذكرنا بأن العالم لا يزال مليئاً بالأسرار التي لم تحل. ربما لن نعرف أبداً ما حدث بالفعل على جزيرة إليفان في تلك الليلة المظلمة من ديسمبر عام 1900، ولكن القصة ستبقى حية في أذهان الناس، رمزاً للغموض والتساؤل. وهكذا نصل إلى نهاية هذه القصة المثيرة والمليئة بالغموض. إذا أعجبتكم هذه الحلقة وأردتم المزيد من القصص الغامضة والمثيرة، فلا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء في حلقة جديدة من قناة المليار الذهبي، حيث سنستمر في استكشاف أسرار العالم المجهولة والغامضة.